ولا يقرا قل هو الله احد وكاع. قبل ما يفوكسيها والله لا سينما حي صاحبي قلت لك انا غنضرب اليمين صاي راني صح كوبي سيدي احمد ها راه البطيمات شوف ها البطيمات ها راه لهيه. Je te connais pas. كيف تقول يعني على البطيمات الله يهديك. صافي شوية راكم هود عمي تبين نحوس عليك في نيويورك سيتي. هذيك السفر هذيك لا على بالي بصح على بالك مش تعدنا. صافي راك مليح. فايده فايده وين فحتنا وين. اخيرا اقنعنا سيدي احمد باش نطلعوا العطوش. هبلنا صبرنا غادي لفرنسا. غادي نخلصوك خي. انتم عندكم الوقت. انتم الوقت عندكم perdu في la vie تاعكم ماك شايف. ما انت عندك انا كل دقيقة تروح من الاخر ندير فيها شي صوالح. عندكم في جولة خفيفة في بلعباس بلا ما وصلنا. هنا الولاية. نعم دور في خاطرك. صح ما يكون لا خاطرك. صاي طفر الدروب. روح droit؟ Directement. هنا كاين ال marché وكاين القبة راك تشوف فيها la coupole. راهي لهيه. المهم اليوم غادي نديرو فيديو خفيف، غادي نطلعوا لجبل العطوش تسالة اللي راني déjà درت time lapse، فيديو time lapse عليه، وغادي نديرو تصاوير تما وكاع. والفيديو اللي بعدها ان شاء الله سنشرع في اساسيات السينما، السينماتوغرافي. كتعرف على السينما تاعك؟ يا السينما كل واحد و domaine تاعه. Par exemple سينما، لكن نقول لك سينما شنو تجي في بالك؟ مسرح. يا المهم استمتعوا بالفيديو تاع اليوم وشاهدوا الفيديو حتى النهاية باش تشوفوا الصور اللي التقطناها في اعلى الجبل. واذا راك باغي تشوف جبل العطوش كيفاش دايرين ادخل في ال link اعلى الفيديو. Quédate que quiero intentarlo, baby, nah. El corazón va latiendo por ti más fuerte. سيدي احمد ما يبغيش يجيبنا اخي. انا كاع ما فوتهمش. السلام عليكم. اخيرا وصلنا، هي القمه تاع الجبل. Finally درنا sommet. لا مازال باقي الفوق مازال. وين؟ واه ما رحتلاش، اروح منا وراك غادي. وغادي نفطرو ومن بعد نبداو نصورو. نفطرو في هاد البلاصة، شوف كي دايرة. سيد احمد حمبوك شوف البلاصة كي دايرة، باغينا نتصورو في الجارده، هاك في عقلك. قال لك لا. لا انتوما proposé تو قلت لكم واه، ما قلت لكمش لا. سبحان الله. درت له تصاوير ما تامنش عقلك هنا ديك النهار ما عجبوش. قلت له فوطوات عيانين. ذاك النهار ضرب لي فوطوات شابين هنا ماشي ما عجبونيش. ولا يبعث لي يقول لي خير الشابة ما داير photo profil. شنو كي دايرين تصاوير؟ ولا يبعث لي. بعث بي الرايس. سيد احمد الله يهديك. انا يحرق يسموها احسن من الروح. ايوا كنا ما نطلعوا فوق ماشي خير. خلينا نطلعوا. خلينا. يخاف. فطور time. راني جيعان ما قدرتش نصور كي نكون جيعان. سيدي احمد ياكل اخويا ما تقول والو. بصحتنا. المهم نفطروا. ديرنا شوية، كنت صورنا سيدي احمد ما بيناش، بصح ماشي نفس ريكوردي صاي. واه ماشي نفس الوضعية سيدي احمد. ديرها نفسها بين ديرها فوق profil والله غير هي. لا لك الحاج خيا هو عنده فوق ال copyright تاع ال position. واه باينة هذه. يبغي يبدلها، يبغي يخليها. راك كنت واقف الروح. راك مزومي ولا ماكش مزومي؟ لا ما تزوميش، خليها. ماكش مزومي نتايا، ها normal. شوف هاك، شوف وين هي. ها هو ليلو والموديل تاعنا من سيدي احمد. والله غير sérieux. شد هنا، شد هنا، ايوا بعد. كريها هاك شباب مع ليلو منا. تصور هذه كيف ماشي شلخ. مالك شلخ شلخ مالك. نولي نشوف نوريكم الفوطو كي خرجت. تشوف تبان تبان. نمحيها؟ بصح خليها لي بس خليها لي دروك. اسمع لي قلت لك ضربي شابه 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 position كيما تهي. وريني شو تهي. والله جات على الزهر هذيك، جات على الزهر. لا بصح ما قدرتش. عندك خي انا ندبر راسي واشط لك هضر نقول لا عفسه ولا انا عشان ندير. هاو زيد احمد، زيد احمد راه غاير مني. لا ماشي غاير. على غاير مني. ضربتي بحجره دروك نشكي. ها قال لي ضربني بحجره. شوف انا الا كان قال لي هو صورها بنفس ال position صورك. عطي autorisation. لا والله خليك هنا وشاور. voilà ال photographe ها هو يدير الاعدادات تاعه. توكا على قلت لك الطاقة، توكا على الشجرة. هذه بصح ما دار عليه. تكرو توكي هذا. الاخر اللي موراك مالك. تسبك في داركم. اللي موراك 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 استعمل. هذه؟ واه هذيك موراك. توكا عليها بظهرك. ها؟ بظهرك. قايسه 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 قايسه. وش خرجت؟ Voilà photo كي خرجتها. شو؟ طيب تبين تبين. علي كيما تحيي هشام الله يفتح عليك. هيا نصوروا في الفيديو. وراك جاي. هذا غير مني. ما ديرش فوطو كيما تاعي. لا ماشي كيسي كيما تاعك. عجبتني style تاعها، عجبني style تاعها. علي علي ما كاش autorisation خويا. بصح نديرها شوية flou normal. ها؟ المهم ما تجيش كيما تاعك، شوية flou. هيا قلشه هيا قلشه. كي كان داير اقعد هاك راك. كان داير عود شي ماطو. اقعد هاك. والله ال photographe يتعذب يتعذب معك. صاي شابه. واش هو الفوتوغرافر تاعنا تحسبها داير embuscade مسكين، غير باش يصور سيد احمد. ها في وسط السوق ومن بعد يقول لك فوتوغراف ما يخدمش. سيد احمد ملي طلق la taille. هي عود شي ماطا. صاي من هذه ما نزيد. وريني خرجت. تبان voilà بان فيها شوية ال flou. صاي خرج شاب دير لهم la vie كي دايرة. اش خصني وحده تاع فوق تاع profil وحده تاع couverture تجي طويلة. شنو قدرني انا من ولا nature هاك باش تجي couverture شايفها. دبر لي شي حاجة. ساعة دوك نصورك مع الخلا مع جماعة. درك غادي نروحو ندخلو لهذيك هذه كانت la colonie بكري، كانوا يديروا المخيمات هنا، راها مهجورة في اكثر من 10 سنين. غادي نروحو ندخلو تما، ça dépend يضربنا جن ولا ما نحسوش. اخ يا هذاك عندك يا ترى professionnel. شتا فيديو شباب. شباب هي عندك كي نخرجوا دير لي واحد كيما هاك. هذا وين ديرها؟ جانا علي كنا نعطينا علي. هذا وين ديرها؟ هذا وين طايح؟ قول له يقرا قل هو الله احد وكاع. We will going to this company. وهالبلاصه راها مهجورة في اكثر من 10 سنين. غادي ندخلوا هذا، غادي نجاسوا، غادي نستكشفوها لاول مرة. جايب هيا روح ادخلوا صحيح. عندها غير المدخل هذا بيرون علي كارديش. يا باش علي. بسم الله. What is this؟ بسم الله. بص. قال لك اسيدي راك مور راك قدام مستغانم. مستغانم. ها؟ ايه هكا هاو الفوتوغرافر هنا يشرح لك البوزا كي داير يديرها باش يخرج القاده فوتو كيما يبغي. قاده يا جماعة بعد ابا يهرب لنا. عدو. ياك الضوء يكون مور الفوتوغراف. I'm sorry. You can take no one in the صح. جينا بلاصة فاهم خلينا نكتشفوا. بدي لك deep هذاك فوتو تاع العميقين. ال deep picture. شوف هاك. صح ثاني الضوء راه موراها الضوء. الضوء ثاني راه موراها. جهت هذه. شاروخان هذه جدك. قوة. الضوء على بالك الضوء راه بزاف. بان؟ ولا بان؟ لا بصح بان ما نمشي الضوء ولا؟ هكا؟ ديروا لي abonner ما تنسوش دابا ديروا لي j'aime في ال commentaire، j'aime في ال commentaire، commentez ديروا لي j'aime على الفيديو. We don't talk anymore. Yeah. اوه هاني والله فوق هذاك تخرج ريح في فمك. شوف ديما جوج صباح بصح. جوج صباح صباح لا؟ جوج صباح. عطوني مليار ما طلعش. غادي يجيب فوتو خارج الجاب غادي يقول لك نطلع. ها؟ غير روس. اصبر نديروها في الكاميرا قبل هاي تبان. اي الله يبارك. بصح على بالك تاع غموض زعما وجهها ما يبانش. شابه بزاف تاع غموض ولا تاع تصوري هذا الكتبة. شدي بنبي زائد سميت سنة. ها؟ واش بغيت ندير؟ اروح. ايه اقعد كيما راك déjà تما اقعد. ماشي. عندك هاك صورني شي ماكش تصورها. ولا الاخرى هذه شابه، هذه باش تطلع لها. شوف فيك. قبل ما يفوكسيها والله لا سينما اخي صاحبي قلت لك انا كنضرب اللي منه. عندك صورني شي. صاير راني صح copier. كيما نحكي عليه ولا نهود تحت، نهود تحت بنصوركم. كيف نطيح على بالك سيدي حاجة رزق. ايه قال لك في ال not free espace oui. يا عاد عليه زحمة عليه. راح على بالك. والله ما تعاودش. شنو درت انا؟ ما درت والو. وين راك؟ اللي حوله غير ما كان. لا شابه كاع. كتحية. ايه عادي حسب صغيرة. شوف من هي. دير نواظرك، دير نواظرك، دير. هاي لبس نواظر. شدير رفدك شغل كاش عود وقعد تخرب به في يدي. صانع المحتوى، صانع المحتوى عندما يتعب. شو لعبها راقد هو ماشي راقد، هاو يضحك. ليلو ارقد يا صاحبي. قول والله والله لا ارقد. ما تنوضش. كيف.